قولك مين حرق الخيمة؟ ما بعرف، بس مستحيل يكون إنسان، هيدا أكيد شي ماس كهرباء. تروحي عند عزيزة؟ شو بدك من عزيزة؟ موسى له علاقة بالعرس. موسى كان المفروض يوصل رغد، بس ما وصلها لهونيك، تركها بالشارع. غريب. انت لهلا ما طلبتي شي، يلا شو بدك تاكلي؟ من 4 أيام قاعدين أنا وسعد وحمود هونيك. نهارتها خلوني أحب أطلع على البحر. كنت أعيش اللحظة معهم وبس، بس هلأ اللحظة انتهت. كل شي بالحياة ببلش وبيخلص. يمكن. صاير عم بلبط كتير، حطي ايدك شوفي. حاسة انه ناطرته يجي هلا أكتر من أي وقت تاني. وأنا كمان كل يوم عم يكبر عم حس فيه أكتر. أكيد رح يجي نهار ويكون معنا هون، بس نكون عم نتذكر أشياء حلوة. أكيد. يلا شو بدك تاكلي؟ طعميني شي على ذوقك. هون البيتزا طيبة كتير. شو بنطلب بيتزا؟ يلا. مثل ما بدك، ما بعرف. لا.